وملي جا يسوع لبيت الله كيعلم فيه، جاو لعند الرؤساء درجال الدين والشيوخ د الشعب وقالوا ليه: باش من سلطة كدير هاد الشيء؟ وشكون عطاها ليك؟ وجاوبهم يسوع وقال لهم: حتى انا باغي نسولكم سؤال واحد، وإلا جاوبتوني عليه غادي نقول لكم باش من سلطة كندير هاد الشيء. منين جات المعمودية ديال يوحنا؟ واش من الله ولا من الناس؟ وتشاوروا مع بعضياتهم وقالوا: إلا قلنا جات من الله غادي يقول لنا علاش ما امنتوش بيوحنا، وإلا قلنا جات من عند الناس نخافوا من الشعب على حقاش كيحسبوا يوحنا نبي. وهما يجاوبوا يسوع وقالوا ليه: ما كنعرفوش. وقال لهم: حتى انا ما نقولش لكم باش من سلطة كندير هاد الشيء. اش ظهر لكم في واحد الراجل كانوا عنده جوج الولاد، ومشى لعند الاول وقال ليه: سير ولدي وخدم اليوم في الجنان د العنب ديالي. وجاوبوا ولده وقال ليه: ما بغيتش. ولكن دم في الاخر ومشى. ومشى البو لعند الولد الثاني وقال ليه كما قال للاول، وهو يجاوبه وقال: واخا سيدي، ولكن ما مشاش. ايوا شكون في هاد الجوج اللي دار مراد باه؟ وهما يقولوا ليه: الاول. وقال لهم يسوع: نقول لكم الحق، راه مالين الضريبة والفسدات غادي يسبقوكم لملكه الله، على حقاش يوحنا جا لكم تابع طريق الحق وما امنتوش به، ولكن مالين الضريبة والفسدات راه امنوا به، وحتى من بعد ما شفتوا هاد الشيء ما ندمتوش وما امنتوش به.